حيواناتي. اليوم رح أقدم لكم وصفتي لليوم هي الكبة المقلية. رح أعمل لكم إياها على طريقتي. أنا بعملها في محضرة الطعام، ما بعملها بماكينة اللحمة، وبحط معاها كمان لحمة. هاي الكبة هيك شكلها بيكون. بتمنى وصفتي تعجبكم وطريقتي تعجبكم وتجربوها. لحشوة الكبة هون راح احتاج زيت زيتون حطيتهم على النار، 2 جرام بصل فرمته عادي، فيكم تفرموه على المكسر، وعندي هون نص كيلة لحمة مطحونة. ضفت البصل على الزيت، بعد ما تذبل البصل ونشفت ميته ضفت عليه اللحمة المطحونة. بعد ما تذبلت عندي اللحمة ونشفت المية وراح لون الحمر منها، هون بضيف عليها ملح، وهون ضفت الفلفل الأسود. حسيبهم هون على النار قبل ما يتسبكوا ويستووا. هون كمت اللحمة عن النار بعد ما جازت، وحطيت عليها معلقة صغيرة سماق، وراح أحركهم سوا. هون ضفت صنوبر، فيكم تضيفوا لوز أو جوز، المكسرات اللي بتحبوها. بعد ما خلصت عندي هون حشوة الكبة، راح أحطها بصفاية تتصفى من الزيت. وصفت اليوم الكبة المقلية، راح أحضرها بمحضرة الطعام. راح أحتاج هون عندي هون نص كيلو برغل ناعم كثير جبته. هون عندي برش ليمون صغيرة برشتها. عندي هون بصلة صغيرة فرمتها. راح استخدم بس فلفل اسود هون، وهون عندي ملح، والبرغل ما راح انقعه. عندي هون مي باردة، راح اغسله بس غسيل بالمي الباردة واعصره. عندي هون كمان لحمة مطحونة، انا حاطة 150 جرام، فيكم تستخدموا من 150 جرام ل 200 جرام. هحط شوية فلفل مجروش على اساس يعطي حار، اللي ما بيرغب الحار ما يحطه، اختياري. هاي البرغل، هون عندي مي باردة. راح اغسل البرغل بالمي الباردة واعصره. حطيت هون البصلة الصغيرة في محضرة الطعام حطحنها، أنا كنت فرمتها، فيكم تقطعوها أرباع. عندي البصل انطحن، ضفت عليه البرغل، راح أطحن البرغل على 3 مرات على أساس ما يكون ثقيل على المكنة. هون المكسر بعد ما نطحن شوية افتحه من حركة جوانب مشان يختلطوا منيح. القسم الأول هون من البرغل طحنته، راح أشيله وأحطه بالجاط، وأضيف القسم الثاني على المكنة. هون ضفت القسم الثاني من البرغل زي ما حكيت إني راح أضيف البرغل على 3 مرات لأنه الماكينة ما بتتحمل. هاي القسم الثاني هون زي ما انتم شايفين. هون ضفت الكمية الأخيرة من البرغل. البرغل اللي كنت طاحنته ضفته على جاط كبير، وراح أضيف الكمية الأخيرة اللي بطحن فيها عليه مشان أقدر أعجن البرغل فيه يكون واسع. هون عندي اللحمة من 150 جرام ل 200 جرام، بتحطوا قديش بيناسبكم، لحمة مطحونة. هون ضفت اللحمة المطحونة، راح أطحنها وبعدها هحطها على البرغل. زي ما انتم شايفين اللحمة كثير انطحنت صارت مالسة. راح أدعكهم سوا البرغل مع اللحمة.
عليهم نتفة فلفل اسود ونتفة ملح وشوية فلفل مجروش وهرش ليمونة صغيرة. راح اخلطهم سوا، بعدها احطهم بالميكسر كمان مرة الخلاط. هون بعد ما عجنت الخلطة البرغل مع اللحمة رح اشيلهم واطحن باقي الكمية. هون عندي بعد ما كنتهم محضرة الطعام رح اعجنهم مليح. عندي هون مي باردة، رح استخدم شوية مي باردة، حاطة فيها قطعتين ثلج عشان تظل باردة، وأعجنهم منيح على أساس تصير عندي عجينة مالسة. راح ياخذوا وقت معنا للعجن من 5 دقايق ل8 دقايق. المية هون بنضيفها تدريجيا على مراحل، ما بنضيفها مرة واحدة لحد ما نشوف العجينة انها ماسكة وبنقدر نشكلها. لما تضيفوا مي وتدعكوها ما تكثروا مي مشان ما تكون العجينة كتير رخوة وتطرى معاكم وتفرط وقت الكلة. هاي العجينة عندي هنا بعد ما دعكتها منيح وتماسكت وصارت جاهزة. هون عندي الحشوة لحمة وبصل وصنوبر. هون عندي مي باردة حطيت فيها شوية نشا. المية هون بستخدمها لسهولة التكوير الكبة، ببل ايدي بالمية ووقتها بكور الكبة، والنشا بحطيته على اساس انه تطلع الحبة تكرش من برا. زي ما انتم شايفين باخد تقريبا قطعة صغيرة وبغطي العجين خوف ما ينشف، وبكورها بصبع السبابة، بعمل تجويف في الدائرة اللي عملتها وبحشيها. بحط الحشوة زي ما انتم شايفين هون، بحط حشوة اللحمة وبسكرها بإيدي وبكرر هاي العملية مع كل الحبات تخلص الكمية كلها عندي. والقطعة هون اللي بتقطعوها بتقدروا تتحكموا بحجمها. إذا بدكم حبة الكب كبيرة بتقطعوا القطعة كبيرة أو بتقطعوها صغيرة، فبتختاروا الحجم اللي بيناسبكم. الكبة هون لما تجوفوها بتقدروا تخلوها سميكة أو ركيكة، ففي ناس بتحبها تكون سميكة فما بيرككوها،
وبعد ما تجوفوها بتحشوها وبتسكروها. والكبة هون لما تعملوا كمية كبيرة فيكم تحطوها في المجمد وتحتفظوا فيها، ووقت ما بدكم تستعملوها بتطلوها وبتاكلوها. حطيت الزيت على النار وبعد ما سخن ضفت الكبة، والزيت لازم يكون عميق وحسيب الكبة قبل ما تستوي. الكبة هون زي ما انتم شايفين اخذت لون حلو ولون ذهبي، حرارة الزيت لازم ما تكون كتير عالية عساس من برا ينحرقوا من جوا ما يستوش، خلوها لفوق الوسط عساس من برا يحمروا ومن جوا يستوى. بعد ما استوت الكبة هنا شلتها وحطيتها على ورق المطبخ مشان الزيت يتصفى منها. إن شاء الله تكون وصفتي لليوم عجبتكم، تجربوها وتحبوها، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.